وايه اللي حصل في الرحاب ده يا جماعه؟ هو ايه اللي حصل في الرحاب يا جماعه؟ هو ايه اللي حصل في الرحاب ده يا جماعه؟ خلصت خلاص، والخطيب ادى مرتضى منصور بالقفا تاني، وخطف فتوح وهو في الساحل مضي للأهلي زي إمام عاشور بالظبط، وتصور برومو الإعلان كمان، وهيتم لأول مرة فتح التاتش لتقديم الصفقات الجديدة اللي هينيموا أفريقيا من المغرب حرفيا. اتصور الإعلان الجديد لصفقة الأهلي المنتظرة أحمد فتوح ظهير نادي الزمالك في صفقة مدوية لكل عشاق النادي الأبيض وسط تعتيم تام من أبناء ميت عقبة، والإعلان اتسرب على كل المنصات وخلى ناس كتير جدا تسأل: هو منين بتقولوا يا إدارة الزمالك إنكوا جددتوا الفتوح وتفسروا بإيه ظهوره مع حسين الشحات وإمام عاشور، وإزاي ما يبقاش فيه مصداقية وتلعبوا بمشاعر الجماهير اللي بتحب النادي وبتلف وراه في كل مكان وبتسيب أكل عيشها عشان نادي الزمالك؟ الموضوع بدأ لما الأسطورة عادل القيعي قال: أنا لازم ألحق أشوف حد مكان معلول عشان خلاص كبر في السن، ومفيش جوه القارة الأفريقية حد بيشبه لعبه غير واحد بس في مصر، وهو أحمد فتوح الزملكاوي ابن الزملكاوي. وعشان في مشاكل معاه ومع الإدارة لما طلع رئيس النادي وقال عليه بيشرب مخدرات، من هنا حصلت الأزمة وكل الناس اتكلمت. واستغل وجوده في الساحل وبعت له إمام عاشور النسر الجديد اللي لسه ماضي مع الأهلي، وبالمرة حسين الشحات عشان يوريه الاستفادة اللي هتحصل له لما يروح النادي الأهلي، خصوصا إن مفيش حد هيزاحم مكانه، وخصوصا كمان إن الأهلي هيلعب السنة اللي جاية دوري أبطال أفريقيا وهيروح كاس العالم للأندية، وفرصة ليه ما تتعوضش حرفيا. واستغلوا خناقته مع رئيس النادي المعزول وقالوا له: انت هتفضل عايش طول عمرك في حوارات وفلوسك هتتأخر عليك، انت يا جدع بعت العربية بتاعتك معرفتش تسد قسطها، ويا ريتك اشتريتها كاش حتى واتبقى مبلغ بسيط. لكن زي ما الأهلي معودنا على المفاجآت، الصفقة خلاص خلصت والدنيا كلها متظبطة، والباقي بقى في ايد النادي، وهو الإعلان عن الصفقة في الوقت المناسب. وايه اللي حصل في الرحاب ده يا جماعه؟ هو ايه اللي حصل في الرحاب يا جماعه؟ هو ايه اللي حصل في الرحاب ده يا جماعه؟